بص يا زميلي وفكر عشان اساعدك عشان اساعدك هقول لك شيء. الصوره اللي هي ابيض واسود دايما بنجيبها علشان نشوف الحاجات الصغيره قوي، وخلي بالك الحاجات اللي داخل الخليه نفسها. ماشي؟ يلا ساعدتك انا اهو شويه. الصوره ابيض واسود يعني معنى كده ان الصوره بالميكروسكوب الالكتروني علشان تبين شيء ايه صغير نون كده صغير كده. بيريساج؟ ايه هو النون؟ ظافر ولا شايب ولا بيريساج؟ قبل الكلمه فينيسيرت دي يقول فينيسيرت كابيلاريز مثلا، ولا تكتب فينيسيرت يبقى احنا نختار. هنختار لا لا كنت تحت. دايما بص عايز برضو الشباب الكلام دوت. والله انا بعطيك، انا خريج طب زيك، بعطيك خلاصه خبرتي في الحياه. دايما ما تاخدش كلام اي حد مسلم بيه، تمام؟ يعني كل الدنيا مبنيه على النظرات، ما تاخدش جمال بخات كلامه 100%. يعني ممكن احيانا اقول لك كلام يطلع خطا، يعني مش ملائكه يعني، تمام؟ احنا بشر، تمام؟ مخطئ ونصيب. ما تاخدش كلام ويتر اللي كاتبه دايما صح، تمام؟ في كلام خطا. ايام ما كنا تبع التصميم انا طلعت 18 غلط من كتاب ايه ويتر. يعني الراجل ده بيسجل، لما طلعت لهم الاخطاء اللي في كتاب ويتر يقول لك خلاص مش هروح طب الكفته تاني. ايوه صححوهم ولا طنشوا؟ ايوه تطلع ايه هم؟ ما ادري يعني، بس في اثنين ادري يعني. ايوه واحد بدا يتكلم وهو صح. ايوه جلسين ايه؟ شلون؟ تعالى شاور عليه. شاور على الاشياء اللي انت بص. قول لي انا شايف حاجات سوداء وكره سوداء والكوانه تجيب لك الكلام الى لغه علميه. في يوم من الايام انت هتبقى بتاع هيستولوجي واقف هنا في نعم كبير يعني يمكن ساينسول. ايه؟ انت تلقى هذا حلو. 2 اندوثيليال سيلز. الفراغ كبير. طب كيف عرفت ان دي سيل يا مصعب؟ بيزمنت ممبرين. وين البيزمنت الممبرين؟ شاور عليه. الممبرين حق الخليه واضح. ده الممبرين؟ طب دي النيوكليس حقت الخليه. صحيح. ايوه. كيف نعرف النيوكليس؟ نعرف النيوكليس ميكروماتيك. زمان كده واحنا في سنه اولى. استنى رايح فين؟ زمان واحنا في سنه اولى كانوا بيعلمونا ايه؟ تعرف ازاي السيل ممبرين من النيوكلر ممبرين؟ بيقول لك ايه؟ السيل ممبرين ما فيهوش كروماتين من الداخل. الاسود دوت كروماتين ماتيريال، تمام؟ لازق فيه النيوكلر ممبرين. فدي نيوكليس، دي نيوكليس، تمام كده؟ دي نيوكليس حاجه خليه، تمام؟ ودي نيوكليس حاجه خليه. وين هي الخليه؟ بص معايا، ادي السيل ممبرين حاجه خليه واضح اهو، صح كده؟ ماشي معاه، امشي كده بايدك اهو، ماشيين صح؟ مستمرين يعني كونتينوس ولا انترابتنج؟ كونتينوس. طيب امشي تاني، كونتينوس ولا انترابتنج؟ كونتينوس ولا انترابتنج؟ دخلنا على الخليه الثانيه، كونتينوس ولا انترابتنج؟ وادي ايه البيزمنت ممبرين حقتها؟ كونتينوس بيزمنت ممبرين، اللي هو الخط الرمادي او الخط الابيض اللي فاصل ما بين دي دول ودي، صح كده؟ يعني شلون هذه خليتين وخليه؟ حلو. مش احنا قلنا البلاد كابيلاريز عباره عن من 1 إلى 3 اندوثيليال سيلز، دول اثنين، خلاص كده؟ ما فيش بينهم ايه؟ فينيسيريشن. يبقى بديهي كده مش هتطلع ايه؟ لا هي فينيسيريتد ولا هي ايه؟ ساينوسويدز. امال هتطلع ايه؟ كونتينوس، تمام كده؟ ليه قلت عليها كونتينوس؟ كونتينوس اندوثيليال سيلز، تمام؟ واتاتشد مع بعض التايت جنكشن، تمام؟ ده الخليه نايمه على الخلايا اللي بجوارها، يعني عايزه تلزق فيها بقى، نايمه عليها كده. فعامله ايه؟ خدعت انه هكتب لك ام ويتر كاتب ام، هي كاتب مايكرو فولد، يعني فولد من الخلايا اللي جنبها. مش دايما الام تطلع ماكروفاج يعني. تمام كده؟ ماشي. طيب انت شفتها الاول ولا ما شفتهاش؟ تمام كده؟ طيب حلو. دي كونتينوس ايه سيلز. دايما المخ يساعد العين في ترجمه الصوره، ماشي؟
كيف يعني؟ وانا قلت لك كيف وهفضل اقول لك تاني وتالت ورابع. وظيفتي ان انا اقعد اكرر لحد ان شاء الله باذن الله تبقى الزميل ايه معانا هنا. ممكن انا اكون موجود على فكره اقعد معاك. كويس. تمام. وتبقى دكتور هيستولوجي وتبدا ايه انت تقولهم للطلبه. انت شفت جوال دوت فيه معلومات في مخك عنه. ده سامسونج نوت اس 5 امكانيات كذا كذا. تمام. ده اس 7 مش عارف الايفون 7 بلس فيه امكانيات كذا كذا. من عرفت الامكانيات دي؟ قاريها انت قبل كده ومطلع عليها وعارفها صح؟ فانت بالتالي دي انت شفت صوره، فالصوره دي تسترجع معلومات من مخك تستعين بيها الى تحليل الصوره اللي انت شفتها. فهمتوا عليا؟ نرجع تاني للكونتينوس كابيلاريز. احنا عندنا الكونتينوس كابيلاريز المعلومه بتقول لك ايه؟ عباره عن ايه؟ اندوثيليوم سيل وبيزمنت ممبرين وايه تاني؟ بيريسايت. ايه تاني؟ بيريسايت. طب تعالى وين البيريسايت؟ اهي دي خليه دي بيريسايت. تمام؟ ده النيوكليس على فكره حاجات. كيف عرفت ان دي نيوكليس؟ ان في كروماتين اسود داخل النيوكلير ممبرين، يبقى دي ايه؟ دي نيوكليس. تمام؟ وده السيتوبلازم ايه حاجتي. تمام كده؟ ماشي. يبقى دي بيريسايت حوالين الاندو ايه؟ حوالين الاندوثيليال سيلز موجوده في الكونتينوس كابيلاريز. تاني اتفضل سريع. بس الفيزيكال واحد مشكور. الفيزيكال دي عايزه هايبر اكتر في الاشياء اللي داخل الخليه ايه؟ نفسها. يعني ناخد خليه منها، يعني يمكن في واحده باينه ايه؟ اللي هي البيضاء. تمام. بس عشان نشوفهم كده ونعدهم ومثلا نلاقيهم صف عايزه ايه؟ تكنيك اعلى يعني او باور اعلى في الميكروسكوب الالكتروني. ماشي؟ طيب دي كونتينوس ايه كابيلاريز. تعالى نقولهم بلغه الاختبار عشان الكلام ده مهم. ماشي؟ اقول لك ايدنتيفاي ايه الصوره دي. هتقول لي كونتينوس كابيلاريز. ماشي؟ هقول لك منشن الهيستولوجيكال فيتشر. هتقول لي اندوثيليال سيلز بيزمنت ممبرين. تمام. هقول لك اندوثيليال سيلز كونتينوس، بيزمنت ممبرين ايه كونتينوس، وبيريسايت سيل. ماشي. سنه اولى جبنا لهم النيورال كريست الجيم فاكرين؟ تمام. طيب رحت جايب لهم سؤال اوتلاين ديريفاتيفز اوف النيورال كريست. راح كاتب لي جيمز. والله كاتب جيمز بس كده. بس ده صح ولا غلط؟ صح ولا غلط؟ صح ولا غلط. غلط؟ ابو غلط. يعني ايه جيمز؟ كلمه غير معبره. احنا بنقول لك علامه عشان تحفظ بيها. ما تجيش تكتب كلمه وما تكتبش الباقي. اكتب اندوثيليال سيلز كونتينوس، بيزمنت ممبرين كونتينوس. تمام كده؟ بيريسايت. حلو. قلت لك علامه على الخليه دي اسمها ايه؟ بيريسايت. الخليه دي اسمها ايه؟ اندوثيليال سيلز. دي النيوكليس حاجه خليه. قلت لك علامه كده تمام على الخليه. اقول لك منشن نيم اوف سيل، ما تقولش النيوكليس. يا اخي اقرا. لا حول ولا قوه الا بالله. الواحد الغريب فيكم انتوا الواحد فيكم مش عايز يشوف الكلمه، مش عايز يشوفها، مش بعينيه بمخه. اقول لك ايدنتيفاي سيلز تروح كاتب لي نيوكليس. يا اخي بقول لك سيل اكتب اسم السيل، اكتب اندو سيل. ماشي؟ على فكره كنتوا بتسجلوا اهو. لو بنصحح لكم صح، لو نصحح لكم صح يعني 1 زائد 1 يساوي 2. تمام. محدش هياخد سي بلس فيكم خالص. خلينا متفقين على كده. ماشي؟ بس احنا ايه؟ واحد يجي يغمض عينيه كده ويضرب 2 شاي على 2 قهوه قبل ما يدخل يصحح وصلى ركعتين لله ويقول لك يلا ربنا يسلمهم. وصلت الفكره اللي انا عزعتها لك. الصوره دي مهمه. حد عنده استفسار في الصوره دي يا شباب ولا مفيش؟ في ولا مفيش يا نايف؟ في استفسار؟ لا. دكتور نعم. رقم الصورة بس تحت. حاضر. 8-15. 8. ايه اللي بعد؟ انا اعمل لكم مفاجاه على فكره عشان اخر السيجاره محب يعني. صراحيكم مش عارف انتوا بتحسوا كده ولا لا، بس انا هخليكم تحسوا النهارده. يلا. ايدنتيفاي الصوره دي. نعمل زي ما عملنا اول مره. ماشي؟ وين الخليه؟ وين النيوكليس؟ وامشي عليها بايدي. اشوفها كونتينوس، اشوفها انترابتد كده. يلا تطلع ايه؟ طيب انا هسألكوا سؤال. تمشي بوست كابيلاري فينيول مثلا؟ لا. تمشي ميديم سايز فين؟ لا.
تمشي لارج فين، ما تمشيش لان الثانيه في انتما وميديا وادفنتيشيا وفي كولاجين فايبر وفي اشياء كتيره، لكن دول ده من ستراكشر ولا حاجه بتعدهم على ايديك. صح؟ ما فيش انتما وميديا وادفنتيشن، ما فيش الحاجات الكبيره دي يا عبد العزيز، صح كده ولا لا؟ تمام. فدي شيء صغير. ايه الشيء الصغير اللي انت خدته في البلوك دوت؟ الكابيلاريز. ماشي. طيب اي نوع من انواع الكابيلاريز؟ كونتينوس، ديسكونتينوس، فينسريتد، كونتينوس. ممكن تكون كونتينوس وصوره ايه؟ طيب نعمل زي ما عملنا اول مره، نعرف الخليه وين الخليه؟ هل كبير هذا؟ تعال شاور عليها. على فكره محمد اخوكم دوت وانا بقول له طيب جدا، اللي فيكم يعرفوا عن الوقت يعني انسان محترم طيب. هذه دي خليه ولا نيوكليس؟ النيوكليس هذا كده خليه. اي شاور عليها، خد من بقى صباعك. ايوه اخرها وين؟ ما لها اخر. امشي. شنو مراد؟ كلها ما في اخر. كلها سايتو بلاك. وهنا وين فرع. وين شاور امشي بصباعك. خلي بص بص دائرة كاملة. ايوه ايوه. ما لها شيء. ان شاء الله ان شاء الله. لا تصدم لا تصدم. ما في نهاية. وش؟ فنستريت. اي وفي فتحات هنا شوف. بس كلها بس غير واحد. شوف هو لو مش عليها بصباعه ماشي قال لك دي فينستريتد، صح كده؟ لان لقى البيزمنت ممبرين ايه واقف في ناحيه، تمام؟ ماشي. دي فينستريتد ايه كابيلاريز تاريخ، تمام؟ ودي نيوكليس ايه؟ دي نيوكليس ايه حاجتها، تمام؟ دي نيوكليس ايه حاجتها، وده ايه؟ اندوثيليال ايه سيل، تمام؟ دي اندوثيليال ايه سيلز، تمام؟ وهما قول مثلا ايه خليتين، حته من خليه وحته ايه من خليه ايه ثانيه، وايه فينستريتد ما بينهم ايه بول. واضح؟ واضح. طيب حلو الكلام. طيب دي فينستريتد ولا ديسكونتينوس؟ فينستريت. على فكره احنا قلنا الفينستريتد كابيلاريز البيزمنت ممبرين حاجتها كونتينوس. ايوه تمام كده. طيب يبقى دي فينستريتد ولا ديسكونتينوس؟ ما تنفعش ديسكونتينوس. ليه؟ لان الديسكونتينوس البور هنا كبيره واسعه وايد بور، تمام؟ شلون يجي بيزمنت ديسكونتينيوس؟ شلون يجي بيزمنت ممبرين ديسكونتينيوس؟ البيزمنت ممبرين شلون يجي ديسكونتينيوس؟ البيزمنت ممبرين كونتينوس هنا يا محمد، يعني انت بتبص بره او بلاش تبص على البيزمنت ممبرين، تمام؟ شوف هنا البور، شوف البور هتلاقيها صغيره، هتلاقي تحس ان الخليتين لازقين في بعض، مفيش مسافه كبيره ما بينهم، تمام؟ دي فينستريتد كابيلاريز. طيب خد الصوره دي. ده بص ده حته من خليه وادي بور اهي، ودي حته من خليه وادي بور اهي، تمام كده؟ ودي حته من خليه، وهنا ده دايفرام اهو دايفرام. بص دي فينستريتد، الاريا صغيره، الحته صغيره. الثانيه اللي هي ديسكونتينوس كابيلاريز تلاقي الخلايا بعيده عن بعض، بعيده عن بعض مسافات، وايت بور كده ايه دايليتد. دي المثال دي الفينستريتد ايه كابيلاريز. لو جات لك الصوره الاولانيه او الصوره الثانيه، لو جات لك يعني ان جات لك ماشي هتكتب ايه؟ فينستريتد كابيلاريز، تمام كده؟ الهيستولوجيكال فيتشر حاجتها هنكتب فينستريتد اندوثيليال سيلز with or without diaphragm، تمام؟ continuous basement membrane، ماشي؟ البيريسايت may or may not be present. موجوده وين؟ اندوكراين جلاند، الكدني، الانتستين، تمام كده؟ طيب ده دايفرام. يعني انا كنت دايما ايه بجيب الصوره دي في الاختبارات بس بطلت مش عارف ليه فجاه كده. الحمد لله. كنت دايما بجيبها في الاختبار، ولا ايدنتيفاي الايه وكانت لسه قدامي اول امبارح قلت لا مش كويس يعني الله اعلم، الله اعلم. هذه بدايه. ده اندوثيليال سيلز، تمام؟ فضح انا ما بعرفش اسمه. اندوثيليال سيلز، ودي البور، ماشي؟ احط لك سهم كده تقول لي ده ايه؟ بور، تمام؟ شباب اي شيء ممكن يجي او ما يجيش انا ما اعرفش، تمام؟ ما تاخدش الكلام ايه هزار او جد، اسمعوا خلاص ماشي وذاكرت، تمام؟ ذاكرت ماشي ماشي. دي اندوثيليال سيلز ودي ايه؟ البور، تمام؟ ويز اور وزاوت ايه؟ دايفرام.
خلاص كده يا شباب؟ خلاص. تمام. خدنا كام صورة الحين؟ واحدة اثنتين. واحدة ثلاثة. خدنا صورة واحدة بس. خلنا صورة واحدة. اللي شو اللي انا اشتغلت عليها من طيب واحدة هقول لك يا عبد الله. هقول لك. طيب خلينا في الصورة دي. هقول لك بس خلينا في الصورة دي. شايف ايه فيها يا اخواني؟ شيء احمر. والله حلو كل شيء. كلها حمراء. البلوك بتاعك كله احمر كامل وكده تلاقي المصعد حاطط صوره خالص بس حركات. والله يجوز اخابر حنا شيء ايه هو الديسكونتينوس؟ كابيلاري سيبان بالدي ال. دكتور ما هو واضح من بعيد. فيها شيء واضح. ايه هو الشيء الواضح؟ احلم اللي بيجيبوه في الماء بيقتلوا حاجات. ناصر الشمراني يسلم عليك. ايوه ايه اللي مش واضح؟ بس برضه ناصر الشمراني يسلم عليك. نعم. ايه اللي واضح وايه اللي مش واضح؟ عشان وقت اهو. واضح الخايف جالس. الصورة داخل ببعضها دكتور. ايه اللي داخل في بعض؟ اوصف المنظر اللي انت شاف شايفه. هاي. اوصف المنظر اللي انت شايفه. كلهم البلوكيات. كلهم بلاد فيسس يا راجل. طب اوصف البلاد فيسس اللي انت شايفه. عليه دائرة. ده حلو وده عليه دايره. فيها بلاد ولا ما فيهوش؟ لو شفت بلاد قول ده فين. خلاص كده؟ انا لسه قايل لك ان الفين تمام بيكون دايما مليان بلاد. حلو الكلام؟ طيب الوول الدايره اللي بيقول عليها مصعب دي. الدايره اللي بيقول لك عليها مصعب دي. شايفها سين ولا سك؟ لو شفت بلاد وسين وول يبقى ده فين. خلاص كده؟ ماشي؟ طيب بص على الفين. احنا قلنا ايه الفين اللي احنا خدناهم كام واحد؟ اللي خدناهم أربعة. أول واحد صغير خالص اسمه ايه؟ وسط كابيلاري فينيول. ده زي الكابيلاري بالظبط. يا دوبك اندوثيليوم وتحت البيزمنت ممبرين وخلية عامل زي الكونتينوس كابيلاريز بالظبط. تمام؟ تحت منه بيريسايت. بعد كده طبقة بسيطة من الكولاجين فايبر. تمام؟ عشان اشوفه عايز اصوره بالاي ام زي الكابيلاري. تمام؟ طيب البص كابيلاري فينيول بيبقى ايه صغير جدا. بص طبقه بسيطه من الخلايا. بص هنا دي كبيره اهو شويه صح؟ الوول اهو. بص على الوول دوت. شايفين الوول دوت؟ تمام؟ بص على الوول دوت. هتلاقي نوعا ما كبر شويه صح؟ تمام. بص هنا هتلاقي الوول بدا ايه بقى سمين. تمام؟ دي كوليكشن من الفين. ده بص كابيلاري فينيول. ده كونكتنج ايه فينيول. ده ميديوم سايز ايه فينيول. ان جات لك في الاختبار او لو جات لك في الاختبار ماشي هنقول ايه؟ ايدنتيفاي الصوره دي. تمام؟ مش كلها. هنكتب لك ايه ان جات لك في الاختبار. ايوه هنكتب ايه؟ نكتب دي بص كابيلاري فينيول. نحط لك اكس هنا ماشي. او هنا دي كولكتنج فينيول. او هنا ده ميديوم سايز ايه فينيول. قلت لك علامه على واحد اعمل الهيستولوجيكال فيتشر بتاعك. خلاص ماشي. خدنا كام صوره الحين يا عبد العزيز؟ واحدة. يلا ها يلا يا عبد الله. دم طيب حلوه. بدات توصل معلومه ان انت اي بلاد فيزيس هتلاقي زي اليومن وداخل اليومن دوت بلاد يبقى فين. خلاص كده؟ حلو وصلت معلومه. ايدك يا رب الحمد لله. شوف ايه تاني موجود فيها خالد. ايه تاني؟ ثك يا يكون يا لا سموث ماسل. في ايه؟ لانه في ايه؟ لأن الثك يكون ميديوم ويكون لا. ايوه في ايه؟ بص عليه. على فكره ده مهم. ده مهم. ماشي. في ايه؟ بص عليه كويس. ايوه ابراهيم انت صح قلت فالف. ماشي. في فالف اهو في اليومن. شايفين في فالف في اليومن اهو. ماشي. ده فالف. ماشي. بص ده فالف. شوف جمال بخات بقى بفكر ازاي. شوف انا كنت طالب زي كده كان ربنا مديني ايه ملكه الفهلوه شويه. ماشي. في فالف اهو. كنتش اذاكر زي كده واتعب نفسي ما بذاكرش.
ماشي. في فالفو تمام، وانا عندي عليها بقى الفالف ده في 3 اماكن، هارت لا فين تمام لا ليمفاتيك صح كده؟ تمام. في بلاد اهو، في بلاد ينفع ليمفاتيك؟ لا يبقى مش ليمفاتيك. تمام حلو الكلام. يبقى اما هارت او فين، ده منظر هارت؟ لا يبقى ده فين. خلاص كده ماشي. يبقى ده ايه؟ فين. طب حلو الكلام. من عندي لسه ميديوم سايز فين اللي هو الفين فالف او لارج فين صح الكلام؟ ماشي. بعرفهم كيف من بعض. ايوه بالوول السيك. اللارج ده بيبقى لارج كبير تخين. تخيل سبيرو فينا كيفا الفيرو فينا ده هتلاقي عارفين الخرطوم اللي هو المطافي دوت تمام اللي فيكم ان شاء الله باذن الله، او مش عارف انتوا بتدخلوا عمليات وانتوا طلاب ولا لا، بس احنا في مصر كنا بندخل ايه عمليات كده واحنا طلبه ايه في الكليه نتفرج كده وناخد فكره وكده. بص على الدكتور اللي هو بيشتغل في عمليه في البطن وكده تشوف الاورطه عامل زي خرطوم المطافي كده تمام، بتاع منظر يخوف يعني بصراحه تمام. تلاقي ايه في كيف الخرطوم كده جنبه كبير يعني عامل زي كبير كده مش حاجه صغيره تمام. فده ينفع مثلا اللارج فين بالوول الصغير بتاعه ما ينفعش. يبقى ده ميديوم سايز ايه فين. فهمتوا عليا؟ تمام. يبقى ده ايه بص ايدنتيفاي للسكشن دوت اقول له ده ميديوم سايز فين. خلاص كده كيف عرفت؟ في بلاد يبقى ده فين، في فالف يبقى ده فين. الوول بتاعه ايه يعني نوعا ما لا هو ايه سين قوي ولا هو ايه سيك خالص، يبقى ده ميديوم سايز ما بين البنين. يبقى ده ميديوم سايز فين. اقول لك ايه منشن الهيستولوجيكال فيتشر الميديوم سايز فين، تكتب تيونكا انتما تيونكا ميديا تيونكا ادفنتيش تمام. الانتما اندوسيليا والريزم بالممبرين وصاب اندوسيليا تمام. الايه نو انترنال الاستيك لامنا تيونكا ميديا في سموز ماسل هنا مفيش الاستيك فايبر تمام، وفي ريتيكولار فايبر ومفيش اكسترنال الاستيك لامنا تيونكا ادفنتيشيا والكولاجين فايبر نيرف فاسكولاري وهكذا. فهمتوا عليا؟ واضح؟ واضح؟ اوعى تسال ما تسالنيش. الصوره دي مهمه يا شباب ماشي. خدنا يجي 5 صور لحد دلوقتي صح؟ صحيح. صورتين. أمس 4 صور. 5. اقول لك الارقام؟ لا شكرا. طيب ماشي. يلا ايدنتيفاي الصوره دي. الصوره دي ايه هي؟ ايه هي يا عماد؟ ازيك يا عماد؟ الصوره دي بس اسمع، الصوره دي تطلع ايه؟ فينك انت؟ هذه صورة عنصرية. لا قلت لك نكته ولا ايه؟ على الله اللي بيضحك ما شاء الله. ضحك اللي بيضحك تاني كده ده تنفع رنه للموبايل. ليه فين يلا شباب عشان تمشي. والبلد في بلاد وفي فالف صح كده؟ يبقى ارتل ولا فين؟ ارتل ولا ليمفاتيك؟ طيب هارت ولا فين؟ بس كده. في فالف تمام ماشي وفي بلاد يبقى ده فين. ما ينفعش لا هارت ولا ليمفاتيك فيزلز. خلاص كده؟ تمام. وادي نفس الاستراكشر نفس الاولاني بس الصبغه اللون اختلف بس نفس التركيب ميديوم سايز اي في تمام. عايز يقول لك ان الادفنتيشيا اللي هي اللون الازرق دوت او انتم شايفينه اخضر او ازرق تمام، ده عباره عن التيونكا ادفنتيشيا اللي هي بتبقى ويل ديفلوبد في الفين ومليانه بكولاجين اي فايبر تمام كده. خلي بالك ان اخر طبقه من بره في الارتري او الفين بنسميها ادفنتيشيا، دي بتكون مستمره مع السراوندنج ايه تيشو. يعني سيادتك انت لما تدخل تفتح في العمليات هتلاقي الارتري دوت ماسك في الكونكتيف تيشو اللي جنبه، الكونكتيف تيشو ماسكه في المصل والمصل ماسكه في البون. جسمنا كده مش كل حاجه ماشيه لحالها كده لوحدها لا تمام. فالتيونكا ادفنتيشيا مستمره مع الوول اللي هو ايه بعدها او الاستراكشر ايه اللي بعدها اللي هي فاهمها زياده تمام كده. يبقى ايه كده ساب الصوره دي. خلاص يا أبو عزيز؟ ماشي. واضح؟ والصوره نفس الكلام يبقى الكلام ايه مكرر تمام.
دي ايه هي دي؟ اللاير زبيل اصلا. هم؟ اللاير زبيل. اللاير. ارتل ولا فين؟ فين؟ ليه قلنا عليه فين؟ بلاد. في بلاد. ايوه حلو كده تمام. انا عايزك تفهم كده ماشي. فيها بلاد يبقى فين ماشي. ده ميديم سايزك ايه فين؟ ليه قلت عليه ميديم سايزك فين؟ بص دي تيونكا ميديا اهي. بص الميديا تمام. بص الادفنتيشيا ايهما اكبر؟ ادفنتيشن. ادفنتيشيا تمام اكبر من الميديا. خلاص كده يبقى ده ايه ميديم سايزك ايه فين ماشي. ده ميديم سايزك فين مش لارج فين. بس اللي هيقول لي مش لارج فين ليه هديله ريال. ليه مش لارج فين دوت؟ سموث ماسلز مالها الاسموز مصر؟ ما هي كثير يعني. حدي ده ريال يعني. الادفنتيشيا يكون بها كده انت وصلت ل 75. هذه كم الادفنتيشيا مليون غير عليها فوق حتى عليها. خلاص ده يلا. ياخد 75 في 25. لا شكرا. ايوه كمل طيب يا محمد. قرشني اياها نقولها. مش الادفنتيشيا بس باللارد فيها مسمور. ايوه بص الادفنتيشيا. بص يا شباب ده ميديم سايز فين. اولا كيف عرفت ان هو فين؟ اليومن في البلاد. خلاص. كيف تاني؟ السبب تاني النادي فيه الميديا هي صغيره والتيونكا ادفنتيشيا اكبر من الميديا. واحنا قلنا الفين في التيونكا ادفنتيشيا اكبر من التيونكا ميديا. هنا اكبر ولا مش اكبر؟ شايفينها اكبر من الميديا تمام. هنا الميديا فيها سموز ماسل. الادفنتيشيا ما فيهاش سموز ماسل. بص سموز ماسل اهي هتلاقي خطوط حمراء وفيها نيوكلس ايه لونها ازرق. هنا ما فيش الخطوط الحمراء والنقط الزرقاء دي قليله جدا. ده الفايبر بلاس النقط الزرقاء بتاعت الفايبر بلاس لكن ما فيهاش سموز ماسل. يبقى ده ميديم سايز ايه فين نفس الاستراكشر. تيونكا انتما تيونكا ميديا تيونكا ادفنتيشيا. ايدنتيفاي الاستراكشر دوت ميديم سايز فين. منشن الهيستولوجيكال فيتشر دول ماشي. في انتما اندوثيليال بيزمنت ممبرين سب اندوثيليال لاير نو انترنال الاستيك لامينا. في تيونكا ميديا ليس ديفلوبد فيها سموز ماسل تمام. فيها بارتيكولار فايبر ما فيهاش الاستيك فايبر. ما فيش اكسترنال الاستيك لامينا. في تيونكا ادفنتيشيا فيها كولاجين فايبر. خلاص كده فايبر بلس ليك ريال يا زياد. هتعوض شويه عن الدرجتين. هو المفروض هو كان انت المفروض ايه صح؟ تمام. هو المفروض زياد اخوك وياخد ايه ماشي. بس حصل خطأ كده. هو المفروض ليه درجتين في النشاط فاحنا انا نسيت ان انا اضيف له الدرجتين دول. هو هيسجل خلاص كده معنويا بتتظبط. طيب يلا ده ايه ده؟ لارج. في فين؟ حلو جدا اللي يلعب على السطر ما هو الادفنتيشن هو فين عشان غزة نقط الدوائر. اما شو بيني يكون لازم. كيف سمعوني كده كيف نعرف الارض من الفين؟ ما في بلاد. ما في لاستيك. وايه تاني؟ مفيش الاستيك. ايه تاني؟ حمراء. مفيش الاستيك فايبر. ايه تاني؟ فالف فالفز. ايه تاني؟ البلاط. ايه تاني؟ الثقس بينكم قلنا الادفنتيشيا. الانترنال. ايوه شوف محمد بيقول لك من التيونكا ادفنتيشيا والتيونكا ميديا ايهما اكبر من الثاني صح كده؟ احنا نعرف الارتري يا شباب ما تتلخبطش ماشي. بنعرف الارتري من الفين بعلامات. في بلاد يبقى ده فين. في فالف يبقى ده فين تمام كده. التيونكا ادفنتيشيا اكبر من التيونكا ميديا يبقى ده ايه فين تمام كده. ما فيهوش الاستيك فايبر يبقى ده فين. اكتبهم 5 علامات. طيب مش ضروري احصل ال5 يعني لازم اكتب لك لوز اليولار كونكتيف تيشو مش لازم تمام. مش لازم تحصل ال5 يعني ماشي. طيب ما هنا ما فيش بلاد مش باين وما فيش فالف مش باين والالاستيك فايبر مش باين بس في علامه باينه. ايه هي؟ ان الادفنتيشيا اكبر من الميديا. ادي الميديا اهي تمام وادي الادفنتيشيا اهي. ايهما اكبر؟ يبقى ده ارتر ولا فين؟ فين. بقى نعرف ان هو ده ايه. ينفع بص كابيلاري فينيول؟ لا. يمشي معاك بص كابيلاري فينيول؟ لا. طيب ماشي. ينفع كولكتنج فينيول؟ لا.
ينفع كولكتنج فين؟ لا لا ينفع ميديوم سايز فين؟ لا ايوه ينفع ينفع لارج فين؟ ايه ينفع. يا راجل ينفع لارج فين؟ ايه لا لكن توم بالميديا الادفنتيش اكبر من ايه اللي كيف تفرق؟ يبقى اصبح ان احنا لازم نعرف ايه الفرق. ايه الفرق ما بين اللارج فين والميديوم سايز فين؟ ان اللارج فين بيكون الادفنتيشيا فيها سموث ماسل. احمر كتير. ماشي، الادفنتيشيا في اللارج فين فيها سموث ماسل. تمام كده؟ ده مش موجود. السموث ماسل اللي في الادفنتيشيا غير موجوده في البوست كابيلاري والكولكتنج والميديوم سايز فينيو او فين. تمام؟ لكن موجوده في اللارج فين. هنا شايف في سموث ماسل؟ في سموث ماسل هنا ولا مفيش؟ فيش. تمام؟ يبقى ده ميديوم سايز فين تنطبق عليه نفس الاشياء اللي احنا قلناها في الميديوم سايز فين. واضح؟ واو. كم صورة الحين يا عبد تيجي من 10 هذا لا لا ماسكولار بين احنا قلنا الماسكولار والميديا ما هو اسمه الميديوم سايز اللي فيه ميديوم سايز. تمام، وكبير وفيه ميديوم صغير. تمام، انت لما ايه تروح مثلا تشتري جاكيت، تمام، يقول لك ده ايه مقاس 56 او تو، خلينا في التو. تمام، في 56 لارج وفي 56 اكس لارج وفي 56 ميديوم وفي مش عارف صح؟ تمام كده. ففي المقاس نفسه فيه صغير وفيه كبير. هو ميديوم سايز بس كبير. وصلت؟ انا بشتري الاصيل يعني. واضح يا شباب؟ طب دي ايه دي؟ لا ليه يا خطاب؟ اسمعكم اسمعكم. بصك والله مش عارف دي بتاعتي بس بصك دي. توقع ايه؟ كلها احمر كلها اسمه المصر دي؟ دي كلها احمر دي؟ انا بسأل ايه دي؟ ايه الصورة دي يا احمد؟ ما هذا؟ يا راجل ليه قلت عليها فين طيب؟ الفين ايه العلامات؟ انا عايز واحد فيكم كده يسميه لي الفين، يلا عشان نيجي واحد بس عشان الكل يستفاد. ايوه خطروا لي. الفين نعرفه بعلامات 5، ايه هم؟ الفاف والبلاف تكون الميديا عفوا التونيك الميديا في الاكبر من الاصغر من التونيك. حلو ماشي. ها؟ ما فيهوش الاستيك فايبر. ما في الاستيك تمام ماشي. تمام، ايه اللي واضح فيهم هنا من العلامات دول؟ اكبر ده ارتل ولا فين؟ فين. كيف عرفت ان هو فين؟ الادفنتيشيا اكبر من الارتل. خلاص كده؟ كلنا موافقين يا شباب؟ حالكم بيبقى مختلف في الاختبار مش عارف ليه. ادفنتيشيا اكبر من الميديا. وين الميديا الاول؟ فوق اهي. تمام اهي. ودي الادفنتيشيا. بس لاحظ الاتي، فاكرين لما شفنا اللارج ارتري صح كده؟ وقلنا لك ان اللارج ارتري ده مليان بالالاستيك فايبر الميديا بتاعته، لدرجه ان الانترنال والاكسترنال الاستيك ايه لامينا مش قادر اميزهم عن بعض. فاكرين كده؟ تمام. طب هو هي نفس القصه بالظبط. التيوبكا ميديا مليانه بالسموث ماسل ماشي، وفي نفس ذات اللحظه التيوبكا ادفنتيشيا مليانه بسموث ماسل. تمام، فمش قادر تميز الاثنين من بعض ماشي. يبقى ده التيوبكا ميديا يصحى يا خالد، ودي التيوبكا ايه ادفنتيشيا. تمام كده؟ واضح؟ واضح. تمام كده. الادفنتيشيا اكبر من الميديا، يبقى ده ايه؟ لارج فين. لارج فين. اخواني واضح؟ واضح. الله يرضى عليكم. فاهمين؟ فاهمين. يجي لك الصوره دي في الاختبار مهمه. ايدنتيفاي بتاع الصوره دي، ايدنتيفاي هتقول لي ده لارج فين. حلو؟ منشن السيرجيكال فيتشر حقته. تمام، هتكتب تيونكا انتما، تيونكا ميديا، تيونكا ادفنتيشيا، تيونكا انتما، اندوسيليوم، بوس راسك، بوس ايديكم. ماشي؟ اكتبها عشان نعطيك درجات. ماشي؟
تونكا انتما ميديا ادفنتيشن. الانتما اندوسيليا ممبرين مفيش انترنال الاستيك لامينا. تيونكا ميديا تكتب قدامها ليس ديفلوب عشان هو فيه ماشي. بعد كده اكتب له فيها سموز مصر تمام. مفيش الاستيك فايبر. في ريتيكولار فايبر. مفيش اكسترنال الاستيك لامينا. تونكا ادفنتيشن مور ديفلوب اكتب له كده قدامها. في سموز مصر كتيره. في لارج فين مليانه بين سموز مصر. شوف اللارج فين كنا كاتبينه هنا مليان بين سموز ايه مصر. ها ماشي. واضح الحال ولا مش واضح؟ واضح. تمام. وباقي الاشياء موجود في لاستيك فايبر في فايبروبلاست في فازا بازورا في نيرف فاسكولار ماشي. ماشي. الصوره دي معاك ومهمه. 29 28 28 طب يلا ايدنتيفاي الصوره. الصوره دي انا كنت يعني كنت هغلط بس من الصور الحلوه. والله تخدع. ايوه في فالف وفي ثروه. ايه اسمع خالد ده اقول يا خالد كيف عرفت ان هي لمفاتيك؟ ابيض. قصدي خالد ان هي ده ايه لمفاتيك. ليه لمفاتيك؟ لان ما فيهاش بلط. ده بلط؟ لا ده فلويد. شايفين الفلويد دوت فيه ايه؟ فيه فات. في فات. الكره البيضاء دي فات تمام كده. ده فلويد. ده لمفاتيك فلويد ماشي. وفي فات اهو تمام. طيب في فالف اهو تمام. امشي على ايه؟ جمال بخات ايه؟ رول. شفت الفالف حاجه من الثلاثه. هارت فين لمفاتيك. دي هارت لا دي فين لا يبقى لمفاتيك اهو لمفاتيك. ماشي. ايه هو الليمفاتيك؟ تونكا انتما تونكا ميديا تونكا ادفنتيشيا تمام. تكتب ايه الثلاثه دول. مفيش الاستيك فايبر اللي هو زي الفين. مفيش الاستيك فايبر لكن مليان بيه سموز ايه مصر تمام كده. حلو كده عليك. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الله يوفقكم جميعا. امين يا رب.